اليوم؟ اليوم أربعاء. طب بدي أسألك سؤال، ليه اليوم أربعاء مثلا؟ اللي حدد الأيام على أنه أساس حددوا إنه اليوم أربعاء؟ ليه ما هو خميس؟ ليه ما هو الجمعة؟ والله هي فيها وجهة نظر، بس أتوقع لك قالوا إنه اللي استلم اللي يحدد الأيام بالزمان إنه من بعد ما مات صار يعدوا الأول، الثاني، الثالث، ثلاثة، الرابع، أربعاء. إيش هالحكي هذا؟ يعني أنا بدي ألتزم بشخص مات من آلاف؟ طب أنا اليوم بدي يكون جمعة. طب سؤال ثاني، ليش اليوم مثلا عدد الأيام الأسبوع 7، ليه ما هو 10 على التمام؟ اتوقع لك انه هي كانت شغله قديمة، انه بيحدوا انه 7 ايام بعدين بيتغير الرئيس او الحاكم، بس انا كمان مثلك مالي مقتنع. انت طب عندك الساعة تفسير؟ طب يلا الساعة ليه هلا الساعة 5:30؟ مين حدد انه هلا بهالوقت 5:30؟ ليه ما هو 6؟ ليه ما هو الساعة 12؟ ممكن اصلا ليش انه الساعة 5 لازم يكون عصر؟ ليش ما تكون مثلا الساعة 10 العصر؟ هذا الحكي. طب على انه اساس بزماناته حددوا انه هيك الساعة؟ معقول من ورا هي العصاي والشمس تبعت ظل الشمس، بس كمان ما مقنعة. طب افترض العصاي مثلا، العصاي كان مكتوب هني 5:15 مثلا او 5:30 و5، ايش هالمنطقة يعني؟ فينا نغير يا ترى هذا ما بعرف عجب ممكن. طب افترض انه السنة 400 يوم، ليه 365؟ هذا الشيء الوحيد اللي مجنن، انه ليش ما هي 300 او 400؟ 365، سمعت عليها قصة بس ماني متأكد منها ابدا. امر غريب.